خويا الحبيب، بغيتك تعيش معايا في هذا المقطع مزيان وتعطيني وديناتك وتحل داك القليب عندك. سيدي ربي كيقول لنا في سورة القارعة: واما من خفت موازينه فامه هاوية وما ادراك ما هي نار حامية. وكل شينا حافظين هاد الايات هادو وحافظينهم ملي كنا صغار، ملي كنا كنقراو في المدرسه. ولكن واش عمرنا وقفنا نتدبروا المعنى ديال خفت موازينه، واللي هي هذاك اللي غادي يجي يوم القيامة والميزان ديال الحسنات ديالو خفيف، واللي كيعني ان ذاك العمر اللي عطاه سيدي ربي وديك الحياة كاملة اللي عاش ما وزناش. الحياة ديالو كان كيعيشها غير في التفاهات، ونهاراتو كان كيدوزهم غير في الخوا الخاوي، وملي كيفيق مع الصباح ما كتلقاش عنده في دماغه شي حاجة سميتها الصبح ولا الفجر. لا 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 لا، هو خاطيه داكشي. كيفيق وكيغسل وجهه وكيخشي الماكلة في فمو وكيهز دوك الصناطات كيسمرهم في ودنيه وكيتمزاك مع راسو وكيمشي يخدم بطبيعة الحال الا كان خدام، ولا كيمشي يقرا وبطبيعة الحال الا كان كيقرا. اما هذاك اللي ما عنده ما يدار كيخشي دوك الصناطات في ودنيه وكيخرج وما عارف فين غادي ولا فين جاي ولا اش كيدير. وغالبا وفي احسن الاحوال كتلقاه ضابط التوقيت ديال معاش كيخرجوا 12 و 6 ديال العشية، وحياته كاملة كيلعب في هذاك الدور ديال طاكسي الغرام، كل نهار كامل وهو كيقلب في دوك ال disques. هذا مشى ارى الاخر وكيتسنى غير امتى يخرج هذاك mixtape، وهذاك امتى غادي يخرج الالبوم ديالو، والاخر تعطال على ال disque ديالو مازال ما لاحوش، وهذاك غادي يكلاشي هذاك، وهذوك غادي يردوا على هذاك، وكتلقاه مقابل غير دوك الاخبار اللي ما عند باباهم حتى شي فائدة. اخويا الله الا ميسي فرحنا ليه دا كاس العالم. اي رونالدو تا هو راه مشى للنصر السعودي، والله الا مسكين غير خرج على راسو. oui في راسي داك الانمي تلاحت الحلقة 314 و 672 شتا البارح، وراه انت اللي ما في راسك، راه داك المسلسل غادي يخرج الموسم الرابع ديالو. كون على قرص. وفي العشية كيدير مع ال ex ديالو انت اللي على بالكم، وبالليل تاني راه كيسهر معاها شوية، وحياته عموما هكا كدوز، واليوم وغدا واليوم وغدا، والعمر ديالو كيمشي والاجل ديالو كيقرب، والميزان ديال الحسنات ديالو باقي خفيف. الميزان مازال كيتسنى الصح باش يعمر، مازال كيتسناك تفيق من القلبه ديالك وتعمرو بالصلاة في الوقت ديالها، وتعمرو بالقران، وتعمرو بذكر الله عز وجل، والصدقة وبر الوالدين وقيام الليل وغض البصر وكاع داكشي اللي كيرضاه سيدي ربي. داكشي علاش غادي نقول لك خويا الحبيب، الا كانت حياتك كدوز غير في الموسيقى والبنات والمسلسلات و les animes والميتشان واللعب والخوا الخاوي، خاصك تفيق. راه هادشي اللي كتعيش سميتو الغفلة وحل عينيها. داكشي علاش حبيبي غادي نقول لك فيق، فيق من هاد الغفلة اللي كتعيش، فيق باش تكون مع هادوك اللي غيجيو يوم القيامة والموازين ديال الحسنات ديالهم ثقيلة. فيق من هاد الغفلة، فيق باش ما تكونش مع هادوك اللي قال عليهم سيدي ربي: ومن خفت موازينه فاولئك الذين خسروا انفسهم في جهنم خالدون. وإلا قلت لك بحال هاد الشيء راه غير حيت عزيز عليا وما بغيتك تجي حتى اليوم القيامة وتقول يا ليتني قدمت لحياتي، حيت ديك الساعات والله ما غادي ينفعك الندم. تقاتل وجاهد النفس ديالك وخرج راسك من ديك الغفلة اللي كتعيش. والسلام عليكم ورحمة الله.